هاي يا حلوين. غرامي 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 شيء اسمه كريستالز، غرامي. تعال خبركم شي، خلينا هاي قدام شوي لأنه كتير دايرة على وجهي هيك. احسن. اليوم اسمعوا ركزوا، في واحد كنت احكي معه كتير من زمان، هيدا قلت لكم طولت كتير معه، كنت احكي معه انا عيدي امتى؟ ب 12/10، هو حافظ عيدي بعد كم يوم يعني ب 12/10. صار لي قد مش حكيته. انت اليوم حكيته، قلت له هاي كيفك؟ ليك عيدي ب 12/10، ليك شو بيبعت لي فيديو. كيفه مش عم شوفه ولا عم بعرف كيف هي ظروفه. تسلم لي عينه ناس الغرام اللي بيني وبينه الحال. ليه؟ لأنه عيدي مو بعرف 12/10، وأنا لأنه حكيته بعت لي كيف اشتقت. مش بعد ما زبطته ما عم لحق، بوعى مأخرة هلا عم روح لعند دكتوري. بدي يطول شعري بس حط extension شعر راسي بيجاني. والله سؤال حلو. شو هو؟ اليوم نحن شو؟ خالته هيك صغير. يلا باي.